السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو. اول حاجه كنبغي نرحب بكم في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم جوج ديال الانواع ديال لي ميني بيتزا، غادي يكونوا بالاعشاب المنسمه بواحد لاصوص اللي معتمده عندي، كنخدمها في جميع الاشياء اللي تحتاج اون صوص طوماط. البيتزا، لي غراتان، لي سباغيتي تتجي زوينه بزاف وتتجي منسمه وتتجي حتى لا تيكستور ديالها تتجي يعني ناعمه، ما تيجيوش تاع فيها داك الطرف ديال مطيشه وما تيجوش فيها حتى داك الوريقات ديال القزبور وداكشي. تتجي زوينه بزاف وتتجي لذيذه وتتجي منسمه لواحد الدرجه ما تخيلوهاش. اما بالنسبه للميني بيتزا اللي غادي نديرو جوج، وحدين غادي يكونوا بالكفته والفرomاج، وحدين غادي يكونوا عندنا بالفلفله وبالزيتون وبالذره. بالنسبه لهاد لي ميني بيتزا هما اللي كنت حضرت معكم في الحفله ديال توديع العزوبيه، اولا هما اللي كنت حضرت في الحفله ديال توديع العزوبيه، ويمكننا اننا نخبيهم في لا كونجيلاتور وهما عامرين حتى لمده ديال شهر. ملي تنجبدوهم كيبقاو بحال يلا صوبناهم، غير غادي نخليهم يديكونجولاو ومن بعد نديرهم في الفران اللي غادي يكون سخون ونطفيو عليهم هكا. غادي يسخنوا، اولا الا بغيتو دوبو الفرomاج تهبطوهم غير واحد الدقيقه وهما غادي يوليو بحال الا يلا صوبتيهم. اما بالنسبه للمقادير فهما بساط. اول حاجه غادي نحتاجو هما هاد العجينه ديال لي ميني بيتزا. هادو ان شاء الله غادي نديرهم معكم فيديو بوحدو خاص، لان فريمون تيجيو زوينين وتيجيو منسمين يمكن لكم انكم تحتفظوا بهم لمده طويله في لا كونجيلاتور. من بعد غادي نحتاجو مطيشه اللي غادي نكونوا طحناها في لامونينات. غادي نحتاجو واحد الربطه ديال القزبور صغيره اللي غادي نكونوا رابطينها. عندي واحد البصله كبيره اللي مشلضه، عندي زيتون خضر وعندي الذره، عندي الفلفل الالوان. اما بالنسبه للكميه نتوما تتحكموا فيها على حسب العدد اللي بغيتيو تصوبوا ديال لي ميني بيتزا. عندي الزيت البلديه، عندي الكفته، عندي الاعشاب المنسمه، هنا عندي ازير وهنا الزعتر وهنا وريقات ديال سيدنا موسى. عندي زيتون كحل بالاضافه الى واحد جوج ديال الضريسات كبار ديال الثومه محكوكين. الفرomاج غوش، ويمكن لكم انكم تخلطوا ما بين الفرomاج غوش ولا موتزاريل، ولكن الفرomاج حمر كيعطي طيبه زوينه بزاف، بينما لا موتزاريل كيعطي غير التعليكه. سودانيه، ضامه البنه، القزبور يابس، الملحه، الفلفله حمراء والكمون. هادو هما التوابل اللي غادي ندير في صلصه الطماطم اولا في صوص بيتزا. اما بالنسبه للصلصه ديال البيتزا شنو غادي ندير فيها؟ غادي ندير فيها مطيشه بالاضافه الى الثومه، زيت بلديه، بالاضافه للقبيطه ديال القزبور، وبالاضافه للتوابل. اما بالنسبه للحشوه الاولى غادي ندير فيها البصله اللي غادي نصوطي مع الكفته مع الجبن ومع الزيتون كحل ومع الزعتر فقط. اما بالنسبه للميني بيتزا الثانيين غادي نضيف لهم الفلفله والذره والزيتون، وغادي نضيف لهم ازير. صدقوني بان الطيبه ديال الازير مع الزيتون مع الذره مع الفلفله تجي زوينه بزاف وتيجي فيهم واحد المذاق اللي رائع. اول حاجه غادي نبداو بها مقيله غارقه، وغادي نديرو زويته بلديه. من بعد غادي نضيفو الثومه ديالنا وغادي نضيفو البصله، شويه ديال الملحه، وغادي نبقاو نحركو فيها حتى تدبالنا البصله. غادي نزيدو واحد شويه ديال الابزار هكا باش البصله غادي تجينا بلديده ما تجيناش بسله، وغادي نحركو فيها مزيان ونخليوها حتى تولي لنا بحال هاد النتيجه اللي تتشوفوا. من بعد كنضيف لها واحد شويه ديال الزعتر تتجي منكهه مزيان وتتجي لذيذه بزاف. غادي نديروها في شي طبيصل ونخليوها. من بعد في نفس المقيله ما غاديش نغسلوها، غادي نضيفوا واحد شويه ديال الزيت بلديه، اولا يمكن لكم انكم تستعملوا الزيت روميه، ولكن الزيت البلديه تجي الطيبه ديالها افضل. غادي نضيفوا الكفته ديالنا اللي ديجا فيها مليحه وفيها الابزار
وفيها شويه ديال الكمون وفيها شويه ديال الفلفله حمراء. ويمكن لكم تضيفوا حتى السودانيه، ويمكن لكم تضيفوا حتى المعدنوس بالنسبه للناس اللي بغاو يضيفوا لها المعدنوس. المهم الكفته اما تكون معطره اما نتوما غادي تضيفوا لها العطريه، وغادي تحاولوا انكم تفردوها بهذه الطريقه. بالنسبه لان هذه الكميه خرجت لي تقريبا 30 ميني بيتزا، ولكن راهم دي ميني بيتزا يعني راهم صغيورين. نتوما يمكن لكم انكم تضاعفوا هاد المقادير. يعني الكفته انا درت تقريبا 4 كيلو. بالنسبه للمطيشات درت تقريبا واحد 3 كبار. درت فلفله يعني غير نص ديالهم، نص فلفل احمر ونص فلفل اخضر. بالنسبه للكفته ها هي تشحرات نفس المقيله، غادي ندير فيها زويته، وغادي نمشي دابا غادي ندير شويه ديال الثومه، غادي نخليها تطلق. درت الثومه، درت البنه ديالها في داك الزيت هكا كنحسوا بالطيبه ديالها تتكون خارجه مزيان في لاصوص. وغادي نخوي مطيشه. بالنسبه للمطيشه قلت لكم درت واحد 3 ديال المطيشات اللي كبار، بالاضافه للوريقه ديال سيدنا موسى مع القزبور الفلفله حمراء والسودانيه. يعني السودانيه تتبقى اختياريه، يمكن لكم انكم تضيفوها ويمكن لكم انكم كاع ما تضيفوها. غادي نبقى نحرك حتى نحصل على هاد النتيجه هذه. هانتوما غادي نستمر في التحريك حتى نشوفها بانها صافي راه قربات توجد لي. في هذه المرحله هذه غادي نضيف شويه ديال الزيت بلديه هكا باش تتبقى الطيبه ديالها حاضره. غادي نذوق، غادي نشوف واش خصني نزيد الملحه او لا ما نزيدهاش. غادي نزيد واحد شويه ديال الملحه، غادي نضيف ضرمه البنه، غادي نضيف داك شويه ديال القزبور، وغادي نضيف الكمون حتى للتالي. يعني هكا راه ما نتوما تشوفوا واحد شويه ديال الماء هو عندي في الجنب ديال المقله. يعني خصني ما تبقاش لاصوص فاسده هكا. الا درتها الميني بيتزا ديالي غادي تجي يعني لاصوص غادي تجي فاسده وغادي تفسد لي لاباط، وإلا خبيتها في لا كونجيلاتور ما غاديش تبقى البيتزا ديالي زوينه. يعني لو سكري او السر باش نخبعها وتبقى لي مزيانه هي انها لاصوص ما تجينيش ماويه بزاف. يعني بحال الا غادي نوقفها شي شويش هكاك في الزويته ديالها هكا، غادي نحصل على واحد الصوص اللي غادي تكون عقده وما فيهاش الماء اللي غادي يضيع ليا لي ميني بيتزا في لا كونجيلاتور. من بعد ها نتوما ملي تشوفوا راها تقريبا قربت تنشف لي، صافي غادي نطفي عليها. غادي نضيف الزعتر وغادي نضيف الكمون. ديما الكمون ضيفوه في اخر مرحله. يعني انا بالنسبه للقزبور راني ضفتو منين بقات لها شي 2 دقائق باش طيب هكا باش كاع ما يولي لي مر، والكمون هو اخر حاجه. هانتوما كيف ما تشوفوا جميع العناصر اللي غادي نحتاج في الحشوه ديال البيتزا ديالي ها هما واجدين. كيف ما قلت لكم لي فون ديال لي ميني بيتزا ان شاء الله غادي نديرهم معكم في فيديو بوحدو، لانهم فريمون تيجيو زوينين وانا ما كيخطاونيش تاع من لا كونجيلاتور، لانني كنحتاجهم بزاف وكيفكوني الصراحه وتيبقاو زوينين بزاف. واخا يدوزوا لي شهرين 3 شهور 4 شهور يعني تيبقاو لي في لا كونجيلاتور ما تيوقع لهم والو. من بعد غادي نمشيو نعمروا لي ميني بيتي عفوا لي ميني بيتزا ديالنا. غادي نديرو واحد شويه ديال لاصوص. هانتوما كيف ما تشوفوا الصوص غادي ندهنها مزيان، وغادي نضيف ديك البصله اللي شحرت بالملحه والابزار والزعتر كتكون منكهه مزيان، وغادي نضيف الكفته والزيتون والجبن ورشيشه ديال الزعتر. بالنسبه للجبن انا استعملت الفرomاج روج، تيبقى واحد الفرomاج اللي عنده واحد الطيبه زوينه وتيجي زوين في البيتزا. الفرomاج روج تيعطينا المذاق، بينما لا موتزاريل الذوق ديالو محايد، يعني ما عندوش شي طيبه اللي هكا
اللي غادي نعقلوا عليها. هو محايد في الطيبه ديالو، طيبته خفيفه بزاف، يعني هو فقط تيعطينا داك الخيوط وداك التعليكه. يمكن لكم انكم ديروا الفرomاج روج ومن الفوق ديروا لا موتزاريل. هادشي نتوما تيبقى لكم الاختيار. بالنسبه انا درت دابا غير الفرomاج، هانتوما غير الفرomاج روج وخبيتهم في لا كونجيلاتور. منين جبتهم يعني خليتهم ديكونجولاو مزيان وكنت مسخنه الفران وغادي ندخلهم للفوق. بالنسبه نتوما الا كنتي وزدتيو لا يعني الفرomاج لا موتزاريل فرomاج الموتزاريلا، منين غادي تسخنوهم غادي تشعلوا ديك الشبكه الفوق باش يذوب لكم، او يمكن لكم الا عندهم الفران ديال البوطه تهبطوهم لتحت، ولكن غير واحد دقيقه ولا 2 دقائق. اما الا كان عندكم الفرomاج حمر من الاحسن انكم ما تهبطوهمش، لان الفرomاج بحال الا شي شويه تيتحرق. هادو هما النصائح اللي غادي نقد نعطيكم بالنسبه لكيفاش غادي تخبعوهم. اما بالنسبه للتعمار ديال لي ميني بيتزا هانتوما تتشوفوا. بالنسبه للثانيه ها اني درت صوص ديال بيتزا. غادي نضيف البصله اللي شحرت، غادي نضيف الفلفل الالوان. اما بالنسبه للفلفل خصكم تكونوا مقطعينه رقيق، فريمون رقيق بزاف هكا، باش ما تنحسوش بداك الفلفله هكا كتغزز، يعني تيكونوا طريفات صغيورين بزاف، باش غير في داك الصهد ديال الفران يعني تنحسوا بهم انهم دبلوا، ما تيجيوناش هكاك واقفين في العضه. من بعد كنضيفوا الكفته، من بعد كنضيفوا الزيتون والذره. هادشي علاش قلت لكم اللي فيهم الزيتون والذره من الاحسن انكم من تهبطوهم لتحت، ما تخليوهمش مده طويله لتحت هكا باش تعمين شفنا داك الزيتون وما تنشفش ديك الذره. هادو هما النصائح اللي نقد نعطيكم بالنسبه لكيفاش تخبعوا لي ميني بيتزا وكيفاش انكم تسخنوهم، لان مهم جدا كيفاش غادي تسخنوهم. هكا البيتزا ديالنا او لي ميني بيتزا كتحافظ لنا على داك الرطوبه ديالها وما تتيبش في الفران، وعاوتاني وما تجيناش عاوتاني محروقه بزاف الا جهدنا عليها الفران. المهم كيف ما قلت لكم تجبدوهم، خليوهم يديكونجولاو. منين يديكونجولاو غادي تكونوا سخنتيو الفران، غادي تحطوهم من الفوق وعلى عافيه مهيله. الا كان عندكم الفران ديال الغاز يعني ديال البوطه، والا كان عندكم الفران يعني ديال الضو غادي تسخنوه مزيان وغادي تطفيو وغادي تدخلوهم وتخليوهم هما هكاك راهم غادي يسخنوا وغادي يجيو بحال يلاه طيبتيوهم. اما بالنسبه للتخباع ديالهم غادي تصوبوهم هكا بحال كيف ما تتشوفوا. يمكن لكم انكم ديروهم في بلاطويات يعني في دي بلاطو وتدخلوهم لا كونجيلاتور حتى يجمدوا. من بعد غادي تجمدوهم وديروهم في عليبات هكا وديروا بيناتهم الفيلم اليمونتير. او لا يمكن لكم انكم تستغناو على هذه المرحله، يمكن لكم انكم غير من تحضروهم هكا غادي تاخذوا وغادي تفرشوا هكا في العليبه في القاع ديالها الفيلم اليمونتير وتستفوا وتوليو عاوتاني تغطاو بالفيلم وتحطوا عاوتاني لي ميني بيتزا ديالكم وتشدوا العلبه ديالكم مزيان بالفيلم اليمونتير، او لا ديروا شي بلاستيك من الفوق وتشدوا العلبه هكا باش ما تدخلها الرطوبه وتخليهم في لا كونجيلاتور حتى لمده ديال الشهر. كيف ما قلت لكم انا راني خليتهم لمده ديال الشهر، ومنين جبتهم بحال الا يلاه صوبتهم. والصراحه ملي كنخبعوهم يعني كينقصوا علينا بزاف ديال التماره، وخصوصا ملي تكون عندنا شي مناسبه وتتكون يدينا بوحدنا كنبغيو نصوبوا كلشي لراسنا هكا، ما كنبقاوش حايرين ونقولوا نهار بنهار شتو اللي غادي يعمر لنا شتو اللي غادي يصوب لنا. هادي هكا كنكونوا نقصنا علينا واحد 50% ديال الاشغال، يعني ملي كنديروا هاد التحضيرات المسبقه. وهذا هو الشكل ديال الميني بيتزا الاولى اللي فيها غير البصله والكفته والفرomاج والزيتون والزعتر، كتجي لذيذه بزاف. حتى العجينه راها رقيقه ولا صوص ما تجيناش كاع فاسده، ما تتفجزناش كاع ديك العجينه. وهذا الشكل ديال الميني بيتزا الثاني اللي بالفلفله وبالزيتون وبالذره، وهذا هو الشكل ديالهم اللي حطيتهم فوق الطبيله. ما كانش عندي غير هاد الكميه، راه كانت عندي واحد الطبسيل واحد اخر.
كنتمنى انهم يكونوا عجبوكم وانكم ان شاء الله تجربوهم وانكم تستعملوا هاد صوص بيتزا لانها فعلا تجي لذيذه بزاف وتجي الطيبه ديالها من السماء. وشكرا على المشاهده ديالكم والى فيديو قادم ان شاء الله.